السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. كما شفتوا معايا البارح كنت بارطاجيت معكم reel مع l'application تمتم، وكنت فهمتكم في l'offre اللي راهم دايرينها اللي تقدروا بها تربحوا des bons d'achat ب les tickets caisse اللي تجيبوهم من ال supérette، يعني ب les achats تاعكم. وانا جبت معكم ticket اليوم باش نزيد نوري لكم، parce que كانوا اللي ما فهموش كيفاش يعني تمشي l'application. راح ندير لكم capture vidéo نوري لكم كيفاش تسكانيو ال ticket caisse تاعكم، كيفاش راح تقدروا تربحوا هذوك les bons d'achat. تبعوا معايا دوكا la capture vidéo. Bon، هنايا كما راكم تشوفوني دخلت l'application. نتوما وين تروحوا؟ لازم تروحوا البرومو. كما راكم تشوفوا من تحت كاين accueil، انا نروح لل troisième وين كاين برومو. هنا راح تشوفوا les marques اللي راهم عليهم تقدروا تربحوا des bons d'achat. كما راكم تشوفوا هنايا صومام، كاين هاد ال biscuit Cool، كاين يعني plusieurs marques، نتوما تشوفوهم كامل وتشروا اللي راكم حابين تشروهم. المهم انا نوري لكم كيفاش تسكانيو ticket caisse. راكم تشوفوا هنا كاين appareil photo، راح ندخل فيها. عندي هنايا ال ticket caisse تاعي، راح نجي هنايا نسكانيه هكذا وديروا soumettre le ticket هكذا، ومن بعد هو راح يشوف كامل les produits، حيسكاني les produits اللي عليهم des bons d'achat هكذاك باش يعطيكم هذاك le bonus هذاك ولا le bon d'achat اللي راح تقدروا تشروا به هكذا. هنا ما ديتيكتاهاليش، نعاود برك، نعاودو نتوما حتى وين يديتيكتي لكم. نجي هنايا نصور ticket ونعاود ندير soumettre le ticket ونستناو حتى وين يديتيكتي لنا هذوك les promos. Voilà، هكذا كيما راكم تشوفوا راهو دارنا او ديتيكتا les promos وقالنا bravo، vous avez gagné 50 دينار على هذوك les achats اللي درتهم هكذا. يعني تولوا نتوما chaque fois تروحوا تشرو تريكوبيريو les tickets caisse تاعكم وتسكانيوهم في l'application تمتم. وعلى بالي دوكا راح تسقسوني واش تقدروا ديروا بهاد le bon d'achat. تمتم خمت في كلش. بهاد ال bon d'achat تقدروا تفليكسيو به من l'application، تقدروا تاني تخلصوا به الانترنت، la facture تاع الغاز، تقدروا تكومونديو به تانيك en ligne، وتقدروا même تشرو من الحانوت من عند واحد من الشركاء تاع تمتم وتخلصوا تانيك ب l'application. ودوك على بالي بلي ماش حتزيدوا كامل ترموا les tickets caisse تاعكم، اسكانيوهم في l'application تمتم، ربحوا des bons d'achat، هكذا تولوا تقتصدوا في القضيان تاعكم.